اهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو دوت لكل المهتمين بتربية طيور الزينة ايا كان نوعها ايه وايا كان شكلها ايه في اي بلد. قبل ما ابدا الفيديو عايز اقول لك على حاجة مهمة جدا. مهم جدا ان انت يكون عندك دايما تحديث في دماغك، حتى في مجال شغلك في مجال هوايتك دايما بتعمل ابديت لعقلك. في الفيديو ده هقول لك على حاجة بقالنا سنين فاهمينها غلط. اتكلم عن عظم السيبيا او عظم المحار او الكالسيوم او ايا كان اسمها ايه في بلدك. يلا بينا نبدأ. يلا. اي واحد بيربي طيور زينة سواء بقاله 20 سنة 10 سنين سنة واحدة لسه مبتدئ دلوقتي وقلت له ايه ده، هيقول لك سيبيا او كالسيوم او عظم المحار. ده اللي بيعوض الطيور عن الكالسيوم الناقص منه. الطير بيبقى عنده نقص في الكالسيوم، بيعوض نقص الكالسيوم عن طريق السيبيا ديت. الفيديو ده بقى هنسيف لك كل المعتقدات اللي كانت في دماغك اللي احنا توارثناها من الناس اللي قبلينا في مجال تربية طيور الزينة، عن ان عظم الحبار او السيبيا هي عبارة عن كالسيوم بيعوض الطيور الكالسيوم اللي ناقص منها. وزي ما قلت لك انا واحد من الناس بحب اعمل حاجه اكون فاهمها كويس واكون عارف دي بتاعت ايه وهتفيد الطيور في ايه. حتى في مجال شغلي نفس الكلام، ماشي بنفس السيستم، بحب اعمل ابديت لدماغي كل فتره. المهم النهارده انا بحثت عن عظم السيبيا اللي اكتشفته ايه. بص بقى يا سيدي، مجموعه من الباحثين من جامعه كاونوس للتكنولوجيا خدوا العظمه ديت اللي هي بتبقى موجوده في ظهر الحبار البحري، بيستخرجوها من ظهره، خدوها وقال لك هنعمل نحللها ونعرف هي بتتكون من ايه وتكويناتها ايه. اكتشفنا ايه بقى يا عم؟ البحث اللي هم نزلوه دوت بتتكون بما يصل الى 90% من تركيبها من كربونات الكالسيوم. خد بالك من حاجه مهمه، 90% منها من كربونات كالسيوم. ولازم تبقى عارف كويس قوي ان كربونات الكالسيوم غير الكالسيوم خالص، دي حاجه ودي حاجه تانيه. وفيها كمان عناصر مختلفة زي المغنيسيوم، الحديد، فيها نحاس وفيها زنك. كل المكونات اللي موجودة دي اللي أنا بقول لك عليها، و90% من كربونات الكالسيوم. أنت عارف الأول كربونات الكالسيوم دي إيه؟ كربونات الكالسيوم دي اللي هي كان بيتعمل منها الطباشير بتاع المدارس. ارجع كده بالزمن لورا، الطباشير اللي كان المدرس بيكتب بيه على السبورة كان بيتعمل من كربونات الكالسيوم. كل العناصر اللي انا بقول لك عليها دي، المغنيسيوم، الحديد، النحاس، الزنك، كربونات كالسيوم، كل ده بيندرج تحت بند الاملاح المعدنيه، مش الكالسيوم خالص. يعني دي السيبيا او المحار بتمد الطيور بالاملاح المعدنيه اللي ناقصاهم. النهارده لو سالت اي حد بتاع طيور او اي حد من الناس التقيله على اليوتيوب اللي بقالها فتره كبيره بتربي وقلت له ده هيمد العصفور بايه، هيقول لك كالسيوم. هو مش غلط منه، هو ده احنا توارثناه من الناس اللي قبلينا والناس اللي قبلينا اللي قبلينا كده. لكن الجديد ان الناس دي ما بتهزرش، دي جامعه جامده قوي للتكنولوجيا قالت لك ان احنا حللنا عظم الحبار ده واكتشفنا ان هو املاح معدنيه بنسبه 90% مش كالسيوم. كربونات الكالسيوم ده هو مركب كيميائي ليه الصيغه CaCO3 وبيكون على شكل مسحوق ابيض. وما تقلقش هو مش هيخلص، لان ده يعتبر من المواد اللي موجوده بكثره على كوكب الارض. طيب ده كده عرفنا ان هو املاح معدنيه مش كالسيوم زي ما الجامعه ديت قالت. دلوقتي بقول الكلام ده ليه، او ليه النهارده بقول الكلام ده؟ هل معنى كلامي ان احنا هنستغنى خلاص عن السيبيا ومش هنحطها لطيورنا؟ لا بالعكس، الاملاح المعدنيه حاجه مهمه جدا للعصفور ولازم يكون موجوده باستمرار في القفص السيبيا او عظم المحار، لان الاملاح المعدنيه من الحاجات اللي العصفور بيبقى محتاجها. انما انت كده عرفت ان دي ملهاش علاقه بالكالسيوم. طب الكالسيوم موجود في ايه؟ الكالسيوم موجود في الخضروات بصفه عامه وبالذات الخضروات الورقيه. طب ما انت كده بتقول لنا ان مثلا الجرجير فيه كالسيوم. طب ما احنا عارفين ان احنا ما ينفعش نحط جرجير لطيور مثلا بيضه، لان ده هيحفز الذكر على التزاوج، لان الجرجير من المحفزات، فممكن يخش يكسر البيض عشان يتزاوج مع الانثى.
طب يبقى كده احنا عرفنا ان الجرجير فيه كالسيوم، ولكن مش في اي وقت نحطه للطيور. يعني احنا من الاخر عايزين نعمل اعادة هيكلة للمنظومة اللي احنا كنا ماشيين بيها، وهو ده اللي هنتكلم عليه في الفيديوهات اللي جاية. اللي انا عايزك تعرفه النهاردة في الفيديو ده ان السيبيا هي املاح معدنية مش كالسيوم زي ما احنا كنا فاكرين. اتمنى تكون استفدت مني باي معلومة، واتمنى تعمل اشتراك لقناة طيور الزينة للمبتدئين اللي هي قناتنا، وتعمل لايك للفيديو دوت عشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله.